السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم بالفيديو التحليلي اليومي اليوم الخميس 14 مايو 2015 والمقدم من موقعكم FX Arabia. نبدأ كما تعودنا بأهم البيانات الاقتصادية المرتبطة باليوم. بالنسبة لليوم متوقع صدور الساعة 12:30 ظهرا بتوقيت جرينتش خبرين مهمين جدا بالنسبة للدولار الأمريكي، وهم إعلانات البطالة وتوقعات بتحقيق ارتفاع من 265 إلى 272 ألف طلب إعانة على المستوى الأسبوعي. متوقع أيضا صدور القراءة الشهرية بالنسبة لمؤشر أسعار المنتجين وتوقعات بتراجع من 2 إلى 1%. وأخيرا الساعة 3 عصرا سيصدر حديث السيد دراغي محافظ البنك المركزي الأوروبي. إذا نرى أنه النصيب الأكبر من أخبار اليوم ستكون في صالح زوج اليورو دولار، أي سنشهد حركة قوية على الزوج في أخبار الدولار وفي أخبار اليورو أو أثناء حديث السيد ماريو دراغي. بالنسبة للتحليل الفني، زوج اليورو دولار كان في حديث عن اكتمال نموذج هيدن شولدرز أو رأس وكتفين عند هذه المستويات، ولكن النموذج فشل وارتفع الزوج يتمكن من اختراق مستويات المقاومة 12.65. وكما وضحنا في فيديو الأمس أو في تحليل الأمس إنه مع اختراق 12.65 سيذهب الزوج أو سيصبح مرشح لزيارة مستويات 13.91. بالفعل هذا ما هو حدث، وذهب الزوج إلى مستويات 13.91 أي المقاومة التالية. ولو نظرنا إلى فريم اليومي سنجد إنه الزوج أمامه مستويات مقاومة عند هذه المستويات، وفي حال أغلق اليوم أعلى مستويات 13.91 سنشهد استمرار للصعود على الزوج خلال الأيام القادمة. بالنسبة لزوج الباوند دولار بالفعل هو أيضا وصل إلى مستهدفات الصعود المتواجدة عند مستويات 57.70 وتمكن من الإغلاق عليها أيضا أو يقوم بالإغلاق عليها أيضا. وفي حال هبط الزوج وكون إشارة انعكاسية أدنى تلك المستويات نتوقع بداية تصحيح حتى مستويات الدعم الأخير 55.22. بالنسبة للزوج أيضا على الفريم اليومي الزوج بيقوم باختراق مستويات مقاومة هي نفسها مستويات المستهدفات عند مناطق 57.70. في حال الإغلاق عليها سنتوقع استمرار للصعود على الزوج بالنسبة للأيام القادمة. ده بالنسبة للباوند دولار. بالنسبة لزوج الدولار كندي بنترقب الآن إشارة الدخول بيع، أو بالفعل حدثت إشارة الدخول بيع مع كسر مستويات 1940 والإغلاق أدناها. البيع هيكون وقف خسارة أعلى مستويات 21.50، وبالنسبة للمستهدفات هتكون عند مستويات 1600 على فريم الأربع ساعات أو تحقيق مستهدفات نموذج المثلث المتواجد على الزوج. طبعا وقف خسارة هيكون أعلى هذه القمة عند مستويات 21.53. بالنسبة لزوج الدولار فرنك بيقوم الزوج بتكوين نموذج 1 2 3. في حالة تمكن الزوج من كسر مستويات 90.70 سنشهد هبوط على الزوج حتى مستويات 90.70 عفوا. في حال أغلق الزوج أسفلها سنشهد استمرار لعمليات البيع وتكون فرصة قوية جدا للدخول في صفقة بيع على الزوج. ده بالنسبة للدولار فرنك. بالنسبة لزوج النيوزيلندي دولار بعد أن ارتفع الزوج ليتمكن من اختراق مستويات المقاومة 74.20 وأغلق أعلاها الزوج ذهب إلى مستويات المقاومة التالية والمتمثلة في مستويات المقاومة الرقمية وهي متوسط الحركة البسيط 120 والتي نتوقع عندها الامتداد ووصول الزوج مرة أخرى حتى مستويات الدعم 74.20. وفي حال تم كسرها إلى أسفل سننتظر تأكيد البيع بكسر 73.90 ويتم الدخول بيع باستهداف مستويات 72.71 على الزوج بالنسبة لفريم الأربع ساعات. دي كانت أهم الفرص والتحليلات الموجودة لدينا اليوم. بنتمنى لكم تداولات موفقة بإذن الله، وعلى أمل أن نلقاكم في فيديو جديد يوم غد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.